مرحبا بك يا سيدي. أنا أريد أن أسألك، هل تستطيع أن تصف لنا بعض من أحوال مدينة بغداد، وخاصة حين وصول الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني إليها؟ هل تذكر شيئا منها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ذهبنا إلى أحوال بغداد بصفة عامة في ذلك الزمان، يعني كانت مليئة بالفتن، يعني ذلك الزمان كان مليء بالفتن والمصائب والمشاكل ومثل هذه الأمور. فأنا أذكر لكم يعني قصة واحدة يعني من مشاهدات الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه عندما كان في بغداد فكان يمشي في شوارعها فيرى المنكرات في كل مكان، يرى الكذب والخداع والغش، يرى مجالس الخمر والشراب في كل مكان، ويسمع ترديد الشباب لقصائد صريع الغواني وأبي نواس. كان يرى كل ذلك وهو شاب في مقتبل العمر ممتلئ صحة وقوة، وأصيب بخيبة أمل قوية، فأراد أن يترك بغداد وينجو بنفسه وبدينه منها. يريد أن يخرج من بغداد لكثرة الفتن والمشاكل والمعاصي والمنكرات التي فيها. حاول في أول الأمر أن يهرب من بغداد إلى غير رجعة، ولكن كان قبل أن يجتاز باب الحلبة يشعر بقوة خفية ترده إليها، يشعر بقوة عظيمة ترده إلى مصرعه. هذه القوة الخفية ترده إلى حيث كان في صراع نفسي شديد. يعني كان يعيش الشيخ عبد القادر الجيلاني في صراع نفسي شديد، يريد أن يخرج من بغداد، لكن هذه القوة الخفية ترجعه إلى بغداد، ترده إلى بغداد. حتى في إحدى المرات ذهل عن نفسه وخرج من بغداد وسار على غير هدى، سار مسافة 15 يوما عن بغداد حتى وجد نفسه في بلاد تستر، ثم عاد مرة أخرى إلى بغداد، وكأن هاتفا كان يدفعه إليها، كان هاتفا، كان في شيء يدفعه إلى بغداد، يرجعه إلى بغداد، لا يريده أن يخرج من بغداد. ويقول له كأن هاتفا يدفعه إلى بغداد، ويقول له سيكون فيك منفعة لها، يعني سيكون فيك يا شيخ عبد القادر الجيلاني منفعة لمن؟ لأهل بغداد، لما فيها من المنكرات والمعاصي والآثام. حتى أن كانت تضيق نفسه أحيانا، تضيق نفسه من شدة يعني النظر إلى هذه المعاصي وإلى هذه الأمور، كانت تضيق نفسه أحيانا حتى يغمى عليه رضي الله تعالى عنه. يعني هذه قصة صغيرة من القصص أو من المشاهدات التي كانت في بغداد حين وصول الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه إليها.